السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم برمضان بشغلة طيبة كتير بدها تعجبكم، هي معروك التمر. فشغلة سهلة كتير إن شاء الله بدها تعجبكم، تدعونا عليها. وكل عام وانتم بخير إن شاء الله برمضان، والله يعيدوا علينا بالصحة والسلامة والاطمئنان، يبعد عنا الأسقام والأوجاع والأمراض يا رب. قولوا آمين. ويرحم ويغفر لوالدينا ويحمينا ويحمي أولادنا وذرياتنا، قولوا آمين. فالمكونات على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بدكم 3 كاسات طحين، بدكم العجوة أو التمر، بدكم تساووا على إيدكم بتساوى، هاي جاهزة. بدكم معلقة كبيرة خميرة، نص معلقة صغيرة ملح، بدكم بياض بيضة، بدكم معلقة كبيرة خل، معلقتين صغار بيكنج باودر، بدكم نص معلقة صغيرة محلب، هاد بيجي هيك محلب اسمه بالإنجليزي بالعربي محلب، بدكم 4 ل 6 معالق كبار سكر، أنا حاستخدم 6 معالق سكر مشان الحلاوة. بدكم حليب كاسة، بدكم لبن نص كاسة، وبدكم زيت نباتي نص كاسة. نخلطهم مع بعضهم ما عدا شغلتين، الملح والخل نخلطهم بعد 3 دقايق. نحط الخميرة والبيكنج باودر ورشة محلب والسكرات. بدنا 6 معالق، 1 2 3 4 5 6. بنحط لهم هاد تبع العجينة، نقفلها ونحرك شوي، نحط السوائل مع بعضها، بنشغل غالي، هلا بعد 3 دقايق بنضيف الملح والخل وبنشغلها ل8 دقايق. بنضيف شوية خل ورشة ملح، وبنحركها. هاي لدهن المعروك قبل ما نحطه بالفرن. وطبعا بدكم سمسم وحبة برقة اللي بيحب. في كمان انا حارجيكم وتكونوا جاهزين عواد البيض نقدر ندهنها بدبس تمر. هي خلصت هلا نوقفها. شايفين ما احلاها؟ هلا هاي اذا لقيتوها، لانه مثل ما قلت لكم هي ملاحظه هامه، الطحين عن طحين بفرق اهو. فانتم اذا لقيتوها ناشفه حطوا لها شويه، يعني نص معلقه كبيره مي، شوي شوي ها، مو كثير، بتلاقي حتى تصير طريه هي. واذا لقيتوها مريقه وما عم تمسك مع بعضها بتحطوا لها معلقه صغيره طحين. بعدين شوفوا شلون تصير. بعدين اذا ما صارت بعد دقيقه حطيوها معلقه صغيره طحين، يعني شوي شوي ها، لا تكتروا لا هيك ولا هيك ها، اوعكم تطلع. هلا هاي بنقيمها من هون الوعاء. هاي اذا لقيتوها عم تلزق شوي بخوها شويه زيت، ونبخ كمان الصحن هذا اللي نحطه فيه او الوعاء زيت. شايفين ما احلاها شلون طلعت؟ بناخذ هدول اللي على الحيطان كمان. هلا هون شايفين ان شاء الله تكون منيح واضح. شايفين ما احلاها شلون عم شايفين؟ هلا هاي بندورها على بعضها، بندورها هون بالزيت. وشوف شو بساوي هلا، باخذ من هون لاخرها من جوانبها بحطها بالنص شي 4 5 مرات. هي شايفين شلون بدور هيك صحن وبتمع بجيب للنص، تعمل هيك تعمل هيك شي 4 5 مرات، بتمع بدور الصحن وجيب
الأطراف على النص بكبسهم. شايفين شلون؟ لاحظت انه انا هيك بتصير تنفخ اكثر بصير لك قوام منيح. شايفين شلون؟ هلا هيك بقلبها بنستناها. شايفين ما احلاها؟ هلا بغطيها إلينا كلنا زيت نستنى نرجع بعد ساعة إن شاء الله. رجعنا بعد ساعة. شوف والله مساء النبي شلون نفشت. هلا بننزلها على طاولة. شايفين ما أحلاها؟ ساوية مثل الطابة. هلا هاي بنقسمها قد ما بدكم. أكتر أقل شي 6 غرفة، فهي بنقسمها لنصين. بدكم تقسموها 6 بتقسموها هذا 3 وهي 3. عرفت شلون؟ أنا بدي أقسمها أكتر. مطة هي هيك مطة وهي مطة كمان. بعدين بقسم بالنص أول، بعدين بالنص، وهي بالنص، وهي بالنص، ونص ونص. غطوها طبعا بناخذ وحدة ونشتغل فيها. فهلا هي الوحدة شايفينها بدنا نساويها مستطيل، نفردها مستطيل. فبتكبسوها بإيدكم بالشوبك بصير. بدنا نساويها مستطيل نحشيها عجوة أو تمر. فهلا شلون بدنا نحشيها؟ هلا لنشوف. فهلا هاي نعمل جهدنا نساوي مستطيل. هاي مستطيل. هاي العجوة شايفينها؟ هاي بتجي العجوة جاهزة بالسوق، انتو بتطالعوا منها شقف شقف تحطون بنايلونة بعدين بتدوروها. فشايفين شو سويت انا؟ اسطوانة. فهي بدوروها هيك بالنايلونة مشان ما تلزق. يعني شلون؟ فهي بناخذها وبنحطها بأول العجينة، بندور العجينة عليها. شايفين شلون؟ بعدين بنسكر السفل تبع العجينة، نقرصها للعجينة مثل ما يقولوا مشان نسكرها. بندورها هيك حتى تطول اسطوانة. وبنحمي الفرن على 400 فرنهايت، يعني حوالي 185 190 مئوية. هاي بنساويها اسطوانة. فاهمين شلون؟ ونسكر الكنارات. هلا بنحطها على جنب ونغطيها. بناخد غيرها بنساوي فيها نفس الشي كمان مستطيل، بنحشيها بالعجوة وبنلفها بنساويها اسطوانة. ونتم نساوي هيك لحتى يخلصوا كلهم. هلا نكشف عليه هون. شايفين شلون صاروا؟ هاي عندي بيض، هاي عندي سكر ناعم مع قرفة، دبس تمر، حبة بركة، سمسم، سكر خشن. فهلا شو بساوي؟ ببدأ من هون بساوي لون دبس تمر، وبعدين برش عليه هون سمسم يلي بده، حبة بركة، وبعدين سكر خشن. وهلا بالمقص شوف شو بساوي. باخذ هيك وبقص عليها لا بالاخير بشوي، لا بالاخير بشوي، كل سنتين 3 بقص عليها.
شايفين شو صار فيه هيك. غير الثاني بساويه كمان دبس تمر يعطيه اللون والنكهة، ومنهم بساويهم بالبيض. ناخذ القرفة والسكر الناعم نحط عليه سكر خشن، يعني بتنوعوا شو ما بدكم. حطوا عليه هذا بنحطه بالفرن. ثانيات نفس الشيء بس هذا المرة بنحط لهم بيض. ولا بشكون على الفرن. حطيتهم على الرف التحتاني أول شيء ل 13 دقيقة، بعدين بحطهم على الرف الفوقاني لشي دقيقتين 3 حتى يحمروا. طلعناهم من الفرن، إن شاء الله يعجبوكم، جربوهم تدعونا، لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.